القانون هذا يخدم كان مصالحهم هما، احنا المواطن القليل، المواطن الزوالي، المواطن العادي ما يخدموش حتى في نقطة.